بسم الله الرحمن الرحيم ويل لكل همزة لمزة الذي جمع مالا وعدده ما شاء الله ما شاء الله. يحسب أن ماله أخلده الله الله. كلا كلا لينبذن في الحطمة وما أدراك ما الحطمة نار الله سبحان الله سبحان الله. نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة إنها عليهم مؤصدة في عمد ممددة صدق الله العظيم. سبحان الله سبحان الله.